جزائرية، كسكس الشعير الكابوية. والمقادير هي فلفلة حارة، وحدة زرودية، وحدة بطاطا، وحدة بصلة مسكرفجة، والتوابل راس الحانوت، فلفل احمر حلو، والكروية والكزبر والكمون وشوية كركم، وحدة جومبو، والكابوية. ونزيدو عليها بصلة مسكرفجة. ونزيدو بطاطا وزرودية. ونزيدو توابل وحبة جنبو نخلوها للآخر مع الآخر. ونحطوهم يتقلاو على نار هادئة. بعد ما تقلاو مع زرودية مع البطاطا، نضيفوا لها فلفلة هذه الحارة ونزيدوا لها طماطم صبرة نص ملعقة فقط، ونزيدو نحطوها تقلى ونديروا لها الماء يغلي الماء. ومن الجهة الأخرى نغسلو الكسكس تاعنا بالماء بارد، وطعام بعد ما غسلناه نخلوه ينشف من الماء. كي ينشف نحطوه يفور. بعد ما نشف طعام، ها بعد ما نشف طعام ها نحطوه يفور الفويره الاولى. بعد ما نشف نحطوه يفور التفويره الاولى، بعد نحوه نعاودو له الفورو. بعد ما فار التفويره الاولى نحطولو الماء والزيت الزيتون شوية ملح، عينك ميزانك، ونخلطو. ونعاودو الطعام تاعنا باش نعاودو نرجعوه يفور. ونخليوه يفور ونخليوه ينشف ونرجعوه الكسكاس يفور المرة الثانية. وفي هذاك الوقت نحطو القرعة تاعنا الكابوية تاعنا نحطوها للكسرونة باش طيب معاه مع المرقة. بعد ما طاب ندهنوه بزيت الزيتون هكا. والمرقة تاعي طابت بعد ما ضفت لها الكابوية، ومن بعد تشوفوها ها الشكل النهائي. هاي المرقة بعد ما اخترت. هاي وتاكلوها بالصحة والراحة عليكم.